السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حبيباتي كي دايرين؟ بخير لاباس؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير يا ربي وصحتكم مزيانه. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد على القناة او vlog جديد على القناة. هاد العشية هادي مرحبا بكم، هكا دوزوا معايا هاد الوقيت هذا. هنا حبيباتي انا كنت كنتسنى في جاد، راه هو وصل البولمينو ديالو و على رعده كانت اليوم، على رعده كانت سبحان الله، ولكن ما صبتش بزاف عندنا، بعدا ضربات وفاتت. هنا جادين وليدي، ها هو نزل ليا الحبيب ديالي قلبي كيدير شي حركات. وطبعا كي كينزل من البولمينو خاصني انا نكون موجودة بالكرة وبهاد التيشيرت هذا ديال الفرقة المفضلة عندو فيورنتينا، كيشجع لا فيورنتينا يعني هنا في ايطاليا. هو عندو من بعد الماروكو لا فيورنتينا. هنا طبعا ما يمكنش نمشيو للجرده وما ندوزوش من هاد التشيركولو هذا. ها نتوما كتشوفوا شنو حاطين فيه، طبعا يعني دايرين النشبه للاطفال. انا خديت قهيوه وولادي خديت ليهم الجيلاتو، خداو واحد الحلوة، ولكن سبحان الله لابد كيبقى الصداع. يعني هاد التشيركولو هذا بعد نكونوا في الجرده خصنا نجيو ليه جوج مرات ثلاثة مع قريب. واخا سبحان الله الحاجات عندي في الدار ياك، دابا هو باباهم كيجيب ليهم الحاجات من la Coop الكبيرة ولا من الايروسبين ولا المهم فين ما دخلته هو كيدخل مثقل بهذا التخربيق هذا. انا اش كندير، كنسيستيمي ليهم هذوك داكشي اللي كيجيب ليهم ونطرفوا زعما، وكل مرة نعطيهم شوية، ولكن لا عندهم حلاوة هاد الحاجة اللي كياخذوها من تشيركل وحلاوتها بوحدها. ايوا صافي، انا لا كان عندي الحركة دايرة راه كندير لهم خاطرهم. لا كانت القضية اللي قال هذاك اللي ضحكني، داك الفيديو اللي كان كيدور في التيك توك، لا كانت القضية محزوقه. صافي راه كنقول لهم زيدوا للجرده، يلا direct للجرده بلا ما تصدعوني. ايوا صافي، هنا خديت انا القهيوه ديالي. انا كتعجبني القهوة ديال البار صراحة، انايا فيا الدساره، واخا القهوة ديال الدار راه زعما كتكون اقتصادية. ماشي بحال هادي عاد دايرين لها اورو 20، ولكن اش غديري، الدساره ولفتها. المهم رانا زقفتها تما. وهنا بقيت كنهضر مع عمران وجاد بشوية بشوية هكا تيكملوا داك الجيلاتو ديالهم، بغيتهم زعما باش يكملوا عاد نمشيو للجرده اللي يقلبوا داكشي. الساعة هي نيت ما كملوهش كله، قال لك يلاه للجرده، عقبوا ما كملوه حتى تما حتى للجرده. ايوا المهم هنا رانا حليت هذيك المعيلقه، قلت ليها راه ندوق معاك شوية باش نعاونو يكمل هذاك الكويس اللي شد. هنا كيسلم عليكم، قلت ليه سلم ودار هذيك الحركة هكا. ايوا صافي حبيباتي، وهكا تقريبا يعني هذا هو الروتين ديالي ديال من وراء المدرسة ديال جاد تقريبا يوميا هكا من الاثنين حتى الجمعة. كان نجيب جاد من البولمينو لانه كيجي قبل جاسمين، ها اللي كنمشيو للجرده نلعبوا شوية، ندوزو بحال هكا للتشيركولو، من بعد اللي كتجي جاسمين. ايوا صافي، ومن بعد هي خلاص ما تلاتش كتعجبها ليا الجرده، ما كتعجبهاش نهائيا. فاش كانت صغيرة كتعجبها، دابا كتقول لي ماما لا. صافي كنطلعوا لدارنا نديروا عشانا. ايوا صافي حبيباتي، وحبيت نشارك معاكم هكا هاد نص نهار الاخر ديالي كي كندوزو مع وليداتي. كنعطيهم هكا وقيات، نكون كنحاول نكون tranquille وهاد نلعب معاهم، سولوني شي حاجة نجاوب بلا عصبية. راكم عارفين الامهات الاولاد الدراريين الصغار شحال فيهم ديال الاسئلة وشحال فيهم تاع الصداع، فكيطلعوا لك الدم الا ما يعني قررتي تقولي خاصني هاد الوقيت هذا نخصو ليهم. فانا هنا كنخصص ليهم هاد الوقيت. جاد عزيز عليه اللعب مع الكره، حتى كيشوف شي دريري اخر رجع، عاد كيقول لي صافي ماما غير سيري بركي وديري نتيا الحكام، ديري الحكام ولا تفرجي وشجعيني. يعني داكشي اللي كندير، كان نلعب معاه شوية شوية، يشوف شي دريري جا ولا شي حاجة كيقول لي ماما صافي سيري تبركي. عزيزه عليه وليدي الكره. مشيت بغيت نقيدو في واحد النادي، ولكن قالوا لي تيكمل 5 سنين، ما كيقبلوش على هذا السن هذا. دابا هو جاد عنده 4 سنين و7 شهور تقريبا، فتيكمل 5 سنين. هادوك اللي كيقبلوهم على 4 سنين وداك الشيء وقيله بالخلاص او خلاص يعني اكثر من العادي، خلاص غالي يعني privé privato. اما هاد النوادي الاخرين اللي كيقبلوا من 5 سنين الفوق، هما تتخلصي واحد النسبه، واحد l'assicurazione، يعني حتى هي ماشي سهله، تقريبا راه جاية 300 اورو في العام، ماشي في الشهر، في العام. صافي وهما كيتكلفوا، كتبقاي تديه ليهم يترينا ويلعب، ولا كانوا شي مقابلات كيلعبهم. فان شاء الله داكشي اللي غادي ندير، غادي نتسنى تيكمل 5 سنين وغادي نقيدو، باش هكا وليدي يمارس ديك الهواية تاعتو اللي كتعجبو، او على الاقل دابا كتعجبو. poi بعد يكبر ما عرفتش، بعد يتزاد شوية هكا في العمر يقدر يبدل رايه. هنا عمران جا ال scivolo ديالو المفضل. عمران هذا ال scivolo راه كبير شوية ديال الكبار، ولكن انا راه ما كنشد فيه ما والو، كنخليه يطلع بوحدو، كنقرب هكا حداه وكنقول ليه vai. عاد درتها معاه المرة الاولى صافي هو يولي ولا قافز. واحد المرة قالت لي واحد الطليانيه عندها ولدها قد عمران نيت، ايوا هي لاصقه فيه وكتهزو حتى كيطلع. قالت لي come mai ولدك هكا مريني عليه؟ قلت لها راه صافي خليته طلع بوحدو، مالي قلت لها غنبقى شاده فيه نقول له يطلع. ايوا انا راني كنلعب الكره مع جاد وكيفرح وليدي بعد كيشجل عليا كيفرح، صافي كنخليه انا يشجل. ايوا واش غادي نديرو، ضروري الاطفال ديري ليهم خاطرهم وتعطيهم وقتهم، لانهم سبحان الله يعني الاطفال ماشي كيخصهم يعني توكليهم تشربيهم تصبني ليهم، non non، خاصك الخاطر ليهم، خاصك تلعبي معاهم، خاصك تهضري معاهم، خاصك تصنتي لكاع داكشي اللي كيقولوا لك يعني. وانا كنحاول واخا غير ساعتين في النهار بعد يكونوا معايا، بعد يجيو نخصصها ليهم يعني. فربي يقدرنا ويقدر كاع الامهات ويخلي لكل واحد وليداته يا ربي، واللي ما عندوش وكيتمنى الاطفال الله يرزقه. ايوا هذا ما كان حبيباتي. وهنا صافي راه قرب يسالي الفيديو، صافي هنا غادي يجي واحد الدراريين اخرين واخا كبر من جاد، هما ما كانش عندهم الكره، قالوا لي واش ممكن تعطينا الكره. ايوا جاد وليدي تلفت شاف فيا، قلت ليه sì sì عطيهم. عطاهم الكره ديالو كيلعبوا بها شوية، دخلوه يلعب معاهم، قالوا لي اجي لعب معنا، واخا هما كبار يعني يكون عندهم شي 8 سنين قد ياسمين. عمران ما مركزش مع الكره بزاف، مازال صغيور يعني، كيمشي يلعب هكا في حاجات اخرين. وهنا في هاد الجرده زوين دايرين لهم واحد الصندوق هكا عامر بالالعاب، هو دايرينو غير المحسنين يعني اللي شاطوا شي العاب على ولادو ما تلاش بغاهم او ولادو كبروا كيجيبهم يحطهم تما. فالطفل اللي جا للجرده كيلعب صافي، وترديهم بكل ادب واحترام، ترديهم لبلايصتهم. اللي تاني هذوك البلايص حبيباتي، هذاك الباب اللي تتشوفوه كيبان قهوي معلقه فيه ديك البلاكه بيضاء، هذاك حتى هو راه مقر ديال الجمعية، عامر حتى هو بالالعاب، عامر بزاف تاع الحاجات. هما واحد الجمعية خيرية هكا متكلفين بهاد الجردين، وهذا مكلفين به بالنظافة بكل شيء، ومكلفين بالاعمال الخيرية اللي كتخص هاد الزونه هذه اللي انا فيها او هاد الحي اللي انا فيه. ايوا صافي حبيباتي، هنا كما قلت لكم راه شاف هذوك الدراريين جاو، ايوا قال لي ماما سيري تبركي، رانا مشيت نبرك وبقيت كنتفرج فيهم. وهنا حبيباتي راه غادي يسالي الفيديو، فبسلامه عليكم وشكرا لكم.